مرحبا، رجعنا لكم بفيديو جديد وحلقة جديدة. اليوم احنا متواجدين في أعشاب الغدير الواقعة في قضاء إجبلة. راح نتعرف على الأعشاب الموجودة وأيضا على خبير الأعشاب. ابقوا ويانا. نحن الآن داخل أعشاب الغدير، راح نتعرف على تفاصيل مهمة عن أعشاب الغدير مع خبير الأعشاب دكتور محمد. السلام عليكم. شلون صحتك؟ الله يسلمك. اليوم نبذة مختصرة عن حياتك. بخدمتكم إن شاء الله. خبير الأعشاب الطبية والتغذية العلاجية، ونائب رئيس نقابة الطب التكميلي في بابل، وعضو مؤسسة الطب البديل العراقية، والمجاز من قبل وزارة الصحة قسم طب الأعشاب. ممارس لمهنة طب الأعشاب منذ نعومة أظافري، أي ما يقارب قبل 23 سنة. الحمد لله تم اجتياز العديد من الدورات داخل العراق، وحاصل على دبلوم التغذية العلاجية والعلاج الطبيعي من المعهد الفرنسي للعلوم الطبية، وبحث دكتوراه من جامعة الطب التكميلي المصرية، ومجاز رسميا من وزارة الصحة العراقية، مدير مركز أعشاب الغدير في محافظة بابل قضاء إجبلة. ما شاء الله. دكتور، حاليا سؤال تبادر بذهننا، هل الأعشاب وراثة أم اختصاص؟ الحقيقة بالسنوات الأخيرة أخذت منحى الاختصاص وتقديم البحوث والدراسات. سابقا كانت متوارثة. التوارث لا يسمى طب، يسمى عطارية، والتخصص ودراسة العشبة ومكوناتها الفعالة تسمى تخصص. أكو علاج نادر بالأعشاب لتخصص العيون؟ نعم، حقيقة بالآونة الأخيرة تم البحث في هذا الموضوع، والحمد لله تمكنا من الحصول على أغلب النباتات النادرة لعلاج مشاكل العيون داخليا وخارجيا رغم حساسية الموضوع. هذه العشبة تسمى بعشبة العرقد، موطنها الأصل الصين. تعمل على تقوية النظر وعلاج معظم مشاكل ضعف النظر، وعملها تقوم بدور مضاد للأكسدة، يعني تعمل عمل الأنتي أوكسيدات بالنسبة للعين. واجبها الرئيسي أخذ الماء الدم والأكسجين المحمل بالغذاء إلى شبكية العين. كذلك توجد عشبة مساعدة لها تسمى بعشبة الذاكرة أو عشبة الجينكو بايلوبا اسمها العلمي. كلتا العشبتين تقومان بتغذية عصب العين بشكل كامل، مما يؤدي إلى زيادة التروية الدموية لمنطقة العين، وبالتالي القضاء على معظم مشاكل ضعف النظر، وخصوصا للطلاب، طلاب الجامعات، طلاب الإعداديات، إضافة إلى مسحوق كحل الأثمد. كحل الأثمد كحل تراثي، حجر قديم، كل العصور القديمة يعرفونه ويكتحلون به. جاء الطب الإسلامي ليؤكد ضرورة التعامل به، وتوجد روايات مؤكدة بهذا الخصوص. طبعا هذا حجر، الحجر تدري يكون به شوائب، يكون به أملاح، يكون به شغلات ممكن أن تؤذي العين. فأنا قمت بتبريده واستخلاص المواد المضرة به وطرحها جانبا، وأصبح كحل جاهز للعين. وتوجد طريقة خاصة احنا نفهم المريض بها بطريقة الاستعمال ومدة الاستعمال. حقيقة أدى إلى نتائج مذهلة، حتى من ضمنها أنه كثير من الناس تركوا النظارات، خصوصا حالات السكماتيزم. طيب. البعد والقصر والعشو الليلي، وإن شاء الله أكو نتائج طيبة في علاج تحدب قرنية العين. هل يوجد علاج آخر لبقية الأمراض؟ حقيقة الأعشاب الطبية بحر وتعالج الكثير من الأمراض. يعني الأمراض اللي ناجحة عندنا حاليا نتائج مذهلة لمرض السكري. ما نقول يطيب، وإنما نقول ينخفض بدرجات عالية جدا، والسيطرة عليه، وآثار الجانبية آثار ارتفاع السكر
أو مضاعفات السكري. حصات الكلى تعالج بجدارة بدون تدخل جراحي، يمكن جنابك شفت صورة أو صورتين هاي الحالة. تكيس المبايض، يعني تليف الرحم بدون تدخل جراحي. حالات العقم، يعني توجد عندنا حالات نادرة من 20 سنة، يعني ما عندهم إنجاب وبعدين الله سبحانه وتعالى عن طريقنا رزقهم الذرية. حالات التيفوئيد، حالات قرحة المعدة، القولون العصبي، البواسير بدون أي تدخل جراحي. حقيقة احنا عندنا زبائن من أقول لك من كل أنحاء العراق بدون مبالغة حقيقة، وهذا الدليل يعني أنه احنا عندنا خدمة توصيل لكل المحافظات. راح لا على التعيين مثلا، هذا من تاريخ 1/3، هذا ديالة أم حصوة المرارة اللي شفت الصور مالتها، قرية الزنبور، وهاي تليفون ما شاء الله. عندنا صلاح الدين، اوكي، عندنا بغداد، عندنا بغداد، عندنا ديالة، عندنا بابل، كربلاء، ناصرية، بغداد، كربلاء، ميسان، كوت، ديالة، بصرة، نجف. ما شاء الله. يعني خارج العراق عندكم كزبائن؟ حقيقة عالجت جماعة بالأهواز، ناس متابعين، لأن أنا حقيقة كان عندي برنامج على قناة المسار الأولى بعنوان كنوز الشفاء، فأكو بعض الأخوة متابعيني من خارج العراق. أيضا عالجت أحد الشخصيات الكبيرة في العائلة المالكة بالمملكة العربية السعودية عن طريق الهاتف. تواصل الآن مع جماعة من اليمن لفتح باب للتعاون، لأن تعرف عندنا مثلا العسل اليمني يضرب به المثل، بعض الأعشاب اليمنية حقيقة خاصة بهذا البلد، فالآن أكو تعاون إن شاء الله بيننا وبين اليمن. وحقيقة أيضا عن طريق صوتكم نحاول نوصل رسالة للجمهور البابلي والجمهور العراقي. طبعا للأسف أكو بعض البيجات الحديثة سوت فجوة بين المواطن وبين العشاب. يعني أنا مثلا عندي هذا المنتج، أنا مو اختصاص، مجرد أنه عندي فلوس وبيج أجي أعلن عنه، تجي النتائج سلبية، راح ياخذون فكرة سيئة على الأعشاب. الأعشاب ما توصف هكذا، يعني أنا هذول خدمة التوصيل مو مجرد يخابرني أكتب له وأدز له علاج، يدز لي تقارير على الواتساب، أحكي ويا المريض مباشر، عمره، تفاصيله. أما أنا ضد فكرة أنه يعرض منتج بالتلفزيون أو بالفيس وأشتريه. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. لأنه تدري كل إنسان وإلى عمر وإلى خصوصية، بيضغط له ما بي. أنا ما أصير أطلع منتج بالفيس أو بالخدمة التوصيل وأقول هذا لكل الناس، هاي الفكرة نهائيا مو صحيحة. أكثر الأعشاب المتداولة ومستخدمة في الطب والعلاج؟ حقيقة أغلب الأعشاب بالنسبة للعراق عندنا غني جدا وثروات هائلة به بالأعشاب الطبيعية، للأسف غير مستثمرة. يعني مثلا هاي كبشة الذرة الكل سمعان بيها. كبشة الذرة كنز من كنوز الطب التكميلي أو طب الأعشاب. تعالج التهاب المجاري، تعالج حصوة المجاري، تعالج حالات اليوريك أسيد، تعتبر مدرر طبيعي، التهابات نسائية، خافضة للضغط. للأسف يعني المشروع المسيب أو قضاء كوثة أو جبلة تعتبر المنطقة الأولى بزراعة محصول الذرة. هاي الكبشة ترمى، ما حد يعرف قيمتها الطبية، بينما هي أغلى من العرنوس نفسه. شنو يعني آلية الاستعمال واستخدامها؟ أكيد تغلى كالشاي، يعني تأخذ مثلا إذا تنطحن تأخذ مقدار ملعقة كوب من عدها تخدر في كوب من الماء وتشرب قبل الطعام 3 مرات في اليوم. أسعارها زهيدة، لكن يعني جهل الناس بيها ترمى. يعني أغلب الفلاليح يرموهم، أكو بعض الناس الخاصين أنا أكلفهم يجمعون لي إياها لأنه ماكو معمل لاستثمارها. يعني كثير من النباتات الأخرى مثل عندنا عشبة الشيح والقيصوم، منطقة الصحراء فوق كربلاء بين العراق والسعودية، غنية جدا بالنباتات الصحراوية. نبات الحنظل، نبات السعد أيضا ينبت بالعراق، البابنك في شمال العراق، نبات الخريط في جنوب العراق اللي يطلع من نبات البردي، مفيد جدا للأورام السرطانية وحالات القولون
القولون العصبي، الدهون. قدرتوا تعالجون امراض يعني مستعصيه؟ كثير من الامراض المستعصيه اللي تحدد لها بالطب الحديث عمليه، وقدرنا نخلص الناس من كثير من العمليات. حالات الصرع نجاح باهر جدا، وعندنا حالات مسجله كثيره، واخرها تم نشر حاله في منطقه الصويره، يعني طفله توقع باليوم 7 مرات، وحتى الديباكين والديجريتول ما جاب جدوى وياها، تم علاجها بشكل كامل وموثقه بالتليفون والصوره والصوت. آلية التواصل شلون يكون وياك بالنسبه للزبائن؟ احنا حقيقه اغلب الناس يرتادون لمقر عملنا، والقسم يعني منهم عن طريق التواصل الاجتماعي، واتساب، يحولون التقارير، احكي ويا المريض، اللي ما يقدر يجي نقدر نوصل له علاج خدمه توصيل عن طريق شركات رصينه، والتوصيل مالتنا يكون موثق ب4 وصولات لكل حاله. الوصل الاصلي يبقى عندنا معلومات المريض وتفاصيله ومحافظته، الوصل الثاني يروح للشركه، الوصل الثالث يروح للسائق، الوصل الرابع يروح للمريض، ويكون استلام المبلغ عن طريق المندوب، ونوصل كل محافظات العراق بقضيتها ونواحيها. الاسعار شلون تكون؟ حسب المرض، يعني حسب الحاله. يعني احيانا اللي عنده حصاد كليه اكيد السعر يكون اغلى من اللي عنده مجرد رمل. اللي علاجه شهر واحد اكيد يكون ارخص من اللي علاجه طول 3 أشهر. احنا نحاول قدر الامكان نساعد المريض حتى لو عن طريق تجزئه العلاج. يعني مثلا اذا المبلغ خلينا نقول 70,000 ما يقدر عليهن، نسويهن 30 نص شهر يخلصوا ويجي النوب. اغلب الاعشاب منين تحصلون عليها؟ حقيقة الأعشاب العراقية معروفة واكو مصادر لبيعها، وقسم نضطر لاستيرادها، مثل عشبة القسط الهندي، مثل بعض الزيوت. تدري احنا بالعراق شوية معامل ما عندنا، فنستورد من سوريا ومن الهند من الصين باكستان. اكو احجار كريمة تدخل ضمن الأعشاب؟ علم قائم بحد ذاته، يعني لا ننفيه ولا نأكده لأنه ما أشتغل به، لكن هو علم موجود، لأنه الطب التكميلي حقيقة العلاج بالأعشاب أحد فروعه، العلاج بالموسيقى، العلاج بالوخز بالإبر الصينية، العلاج بالحجامة، العلاج بالأحجار الكريمة، العلاج بالرقية، العلاج بالألوان، العلاج بالعطر. يعني مثلا عشبة اللافندر معروف أنه عشبة مهدئة مضادة للاكتئاب، فبنجيب العطر مالتها نخلي المريض يسبح به أو يشتمه، ممكن تعالج بعض الكآبات أو الهلوسة أو الأمور النفسية. العلاج بالطب التكميلي أكثر من 7 إلى 8 إلى 10 فروع. احنا نتكلم عن الاختصاص الرئيسي اللي هو طب الأعشاب. قدمتوا علاج معين لوباء كورونا؟ تعرف انه هاي جائحة عالمية وانطينا اشياء مساعدة، والحمد لله يعني ويا العلاج الطبي ويا الارشادات منظمة الصحة العالمية قدرنا على الاقل وقاية او الحد من هاي الجائحة، والحمد لله يعني الاخوة في وزارة الصحة والمستشفيات مفتوحة، يعني تقريبا ما قصروا في هذا الجانب، والحمد لله تقريبا هي الجائحة بدت يعني تنتهي. لكن الوقاية خير من العلاج. دائما احنا ندعو الى رفع المناعة، استخدام النباتات الحارة والدافئة، تجنب الزحام، واخذ السوائل الحارة لبعض الشايات العشبية كالبابنق والزعتر والشيح والميرمية. رسالة أخيرة توجهها للمشاهدين والمتابعين. الوقاية خير من العلاج، هذا أولا. ثانيا الطب التكميلي، طب الأعشاب، ممكن أن تجربه أو تخوض في هذا المجال قبل إجراء العملية، ما راح تخسر شيء. مكان ما تفقد المرارة، مكان ما تقص المعدة، مكان ما تسوي عملية تفتيت وتتلف الكلية، جرب الطب البديل ب20 يوم بشهر، بعدها إذا ما استفادت تجه للعملية. أكو ضمان بالعمل؟ يعني بإذن الله هو أي شيء ممكن أكو نسبة مئوية. يعني هسه الآن مثلا دكتور ماهر ومعروف في مجال نقول علاج المجاري البولية مثلا، يراجعون 100 مريض، إذا يفتت 80 حصوة من أصل 100 ايش تنطي نسبة؟ يعني زين أو جيد جدا. ففي كل مجال هو أكو إخفاق
احيانا مو بسبب العلاج، احيانا بسبب عدم استخدام المنتظم، احيانا بسبب عدم الحميه الغذائيه، لان احنا الطب التكميلي يعتمد على شيء اسمه المعده بيت الداء والحميه راس كل دواء. فابو السكري اذا ما يتحامى ويبتعد عن الكربوهيدرات مستحيل راح يفيده لا العلاج الطبي ولا العشبي، وهكذا ابو الضغط وهكذا يعني باقي الامور. انتشر لا صفحتها ولا ابد ولا جنوب. كل زين الحمد لله والشكر. العلاج استمرت عليه ايش كم يوم؟ اسبوع بس 3 ايام يعني ما قدرت تنام الليل تبكي بالليل، فمن اخذت العلاج انتهت الحكي ماكو. كانت حصوه بالمراره؟ لا بالكلى. بالكلى؟ اي نعم. تفتتت الحمد لله والشكر، وصار يوم 4 اشهر 3 اشهر يعني لا وجع ولا الحمد لله والشكر. واحنا نشكر. المكان؟ مكاني؟ مكانك وين بالضبط؟ مكان جبله بكر شاخه 2. جزيل الشكر والامتنان دكتور محمد على هذه المعلومات القيمة اللي صراحة استفادنا من عندها. حاليا وصلنا إلى ختام حلقتنا لهذا اليوم، لا تنسونا من اللايك والتعليق ومشاركة الرابط مع الأهل والأصدقاء والأقارب.